احنا قررنا نقضي آخر يوم بالسنة بمكان كلش مميز وبالنهار. اختارينا شوارع بغداد القديمة والمتنبي والشورجة حتى نقضي بيها آخر يوم بالسنة. طبعا أجواء نهاية السنة كانت متألقة بهاي الأماكن، الشوارع صايرة كلش حلوة، معتنين بيها ومرتبيها. أخذنا لنا فرة هناك، وأكيد قلنا لازم نتريق، واختارينا مكان لقطة كلش حلو. تريقنا بيض وطماطة وشاي حار وصمون حار، وكانت الأجواء ولا غلطة. وبعدين رحنا تمشينا وأخذنا عصير برتقال وحاولنا على سوق الغزل. أخذنا فرة بسوق الغزل وشفنا الحيوانات هيج الأليفة الحلوة، بس أكثر شي شدنا هو سمك الزينة، وقلنا لازم ناخذ الإيليا لأنه صار له فترة ينق علينا ويريد سمك زينة بالبيت. أبو إيليا هيك قاعد يختار وحدة وحدة على ذوقه، ودينا له إياه مفاجأة إله، وطبعا كلش فرح بيهن، وهسه هو حاليا مقابلهن وقاعد.